ما شاء الله. تقبل الله تقبل الله. تقبل الله. الله يكسب اجر ان شاء الله. يجي اجر ان شاء الله. يجي اجر ان شاء الله. تقبل الله تقبل الله. موفر. خلاص خلاص يا شيخ. الله يقبل. الله يقبل ان شاء الله. يجي اجر ان شاء الله. الطيب من ذنبكم الله ذنب له. ما شاء الله. اوه الله الله الله. تقبل الله. الله الله يقبل ان شاء الله.